السلام العائله، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نهاركم مبروك، عيدكم مبروك. المهم معكم منوعات خديجة ام سلوى. انا جيت نشارك معكم السفه المدفونه بالدجاج. بقاو معايا. هنا عندنا الدجاج، الفخاد، واخا ديروه بالعظم ديالو هذا حيت كيجي مدفون وسط السفه. هنا غنديرو الدجاج، عندنا هنايا غنديرو واحد شوية البصله، من بعد عاد نكملوا الباقي. هنا واحد شوية البصله باش نشحروا به الدجاج. ايوا وهنايا غنديرو هنايا معلقه ديال السكينجبير، راه نتوما نزيدو عاوتاني معلقه اخرى باش تجي معطره مزيان. نديرو عاوتاني معلقه ديال البزار، البزار ما نكثروش باش ما يجيش حار، معلقه صغيرة ماشي كبيرة. هنايا معلقه ونص ديال الزعفران، الزعفران عرق هاهي. واخا تنعبر بهادي راه قد المعلقة الصغيرة العبار ديالها. غنزيدو شوية هنا تاني غنديرو الملح، ها هو على حسب الذوق. غنديرو الربيع، نديرو الزيت لوسيور، واحد نص كاس ديال الزيت لوسيور. نص كاس هذا غيعصبنا، نحلو من هنا باش نخويه هنا بجوجو صافي. واحد العويدات ديال القرفه وجوج دويمات ديال الزعفران. هكا باش كتجي عاطيه واحد النسمه واللون. دابا غنمشيو نديروه يتشحر. المهم البنات غادي نوريكم هنايا عندي كيلو ديال السفه غندهنوها بالزيت. ضروري نديرو الزيت في الاول، نديروها تفور عاد باش نغطيوها بالماء يكون طايب باش دغيا كيطيب. من بعد ما دهنتها بالزيت لوسيور غادي نديروها في الكسكاس باش تفور. ها هو الدجاج هنايا كيتشحر لينا. الدجاج كيتشحر، غنزيدو ما باقي في هاد البصله غنديروها حتى هي فوق الدجاج. ملي غيطيب لينا الدجاج غادي نخليو البصله بوحدها تجي بحال الدغميره. المهم البنات هنايا غادي نديرو هاد الشعرية تفور، ها هو في الكسكاس. من بعد ما دهناه بالزيت غادي نديروه يفور. ملي طلع التفويره الاولى غادي نطيبو الماء، نحطو هاد الشعرية هادي ديال السفه ونخويو عليها الماء طيب اللي حتى كيتغطى باش دغيا كيطيب. ديري فيها عاد 3 تفويرات حيت هذاك الماء طيب هو اللي كيخلي هاد الشعرية دغيا طيب، ما تشدش لينا الوقت. حيت كانوا شحال هادي كيديروا 7 تاع تفويرات، زعما كتشد الوقت وكتضيع البوطه وبزاف ديال. دابا لا، وليتي كتخوي عليها الماء طيب ملي كطلع التفويره الاولى، ملي كدهنيها بالزيت طلعت التفويره الاولى كتحطيها تخوي عليها الماء طيب حتى كيتغطى. هي اللي كتشرب صافي، كتحليها وتديريها عاوتاني مره ثانيه ثالثه، كتحطها صافي. هنا البنات غنشارك معكم شلاضه. المهم بلا ما نقول لكم لا طريقه لا والو، نتوما عارفين شلاضه شنو كيدار فيها. انا مخلطه فيها كلشي. المهم البنات هنايا غندير السفه، هي حطيتها ملي طلعت التفويره الاولى، غنديروا لها الماء حتى تغطى بالماء، الماء طيب. كنطيب الماء وكنخوي على هاد الشعريه ديال السفه حتى كيتغطى. نتوما شفتوا كتغطى بالماء طيب. ملي كتشرب عاوتاني كنصفيوها ونديروها تفور مره ثانيه. حتى كتشرب هاد الماء طيب نصفيوها ونديروها عاوتاني مره ثانيه تفور. هنايا ثاني هي الدجاج هنا طاب، هانتوما طاب. غنزيدو نشحرو شويه حتى يولي بحال الدغميره. غنحيدو الدجاج ونخليو البصله بوحدها باش تولي بحال معسله، باش هي هذيك غنبقاو نسقيو بها السفه. هانتوما البنات من بعد ما سقيتها بالماء غنديرو هنايا الملح باش غنعاودوها مره ثانيه ثاني في التفوار. هكا شتي كي كتجي كتخليها حتى كتنشف ملي كتسقي فيها الماء طيب، تغطيها بالماء طيب وتصفيها وتخليها حتى تنشف، وتعاودي لها التفويره الثانيه، ديري لها الملح وتعاودي دهنيها بشويه الزيت، ديروا لها التفويره الثانيه صافي. من بعد ثاني تحيدوها وترشوها مره ثالثه، ديروها تفور صافي وتحطوها. هنا البنات غادي نرشوا الماء بارد هكا، هذه مره الثالثه غادي نرميوها في الفوره الثالثه هذه. هانتوما البنات هذه هي النهايه ديال التفويره الثالثه. غنديروا الزبده وسط الكسكاس هنايا قبل ما نحطوه هكا. ما غنديروش ليه السكر glacé، ولا غنديروا ليه الزبده كامل يتدهن بالزبده، ندخل فيه مزيان الزبده. وعاد حتى هذا غنسقيوه بالمرق ديال الدجاج والدجاج، وكتزوقيه بالسكر glacé والقرفه. غنفكوه بالزبده مزيان، تدخل فيه الزبده، عاد غنبداو نسقيو فيه. المهم البنات هنايا غنبداو نسقيو في السفه ديالنا. هانتوما غنديرو الدجاج، نسقيو شويه بالبلول، هنا غنزوقو بالقرفه، ها هي. ما عنديش كيفاش نخشي يديا في هذيك القرعه، خويت شوية هنا في papier. المهم البنات، هنايا شاركت معكم الشلاضه، ندير هنايا الخس والخيار ومطيشه والذرة والبصله tranches هكايا، كنخلطو كلشي بمرة. المهم هذه طريقه الشلاضه، كندير فيها البصله ومطيشه والخيار والخس وال maïs. هي هذه.